السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو دوت عبارة عن تكملة للفيديو بتاع الاورتيك ستينوز والاورتيك انكومبتنس، علشان هو اتقطع مني، انا اسف. كنت بتكلم عن الهارد ساوندز بتاعت اس 1 واس 2، فقلت ان اس 1 الصوت فيه عالي جدا لان بيحصل ليفت فنتريكولار هايبرتروفي في العضله، فبيكون فيها كونتراكشن قوي جدا، فبيحصل مايترال فالف كلوجر بقوه جدا، فبيعمل اس 1 محترم، بيبقى عالي قوي. طيب اس 2 منخفض ليه؟ احنا قلنا لان اس 2 لان الفالف اللي هو طبعا اس 2 معروف ان هو اورتيك وبلمونري كومبوننتس. هنا بقى الاس 2 نقص بسبب الاورتيك كومبوننت قل. انا مش فاهم حاجه، يعني ايه قل؟ يعني بص، الفالف بتاعك حصل فيه سكلروزس، صح؟ يعني مش عارف يقفل، يعني متيبث متخشب، ما بيقفلش كويس، يعني اس 2 هيبقى منخفض لان الاورتيك كومبوننت قل. وطبعا احنا قلنا الايجكشن كليك اللي كانت بتحصل في اول الميرمر ديت، قلنا انها بسبب السكلروزس، ان الفالف اول ما بيجي يفتح اللي بيحصل بسمع صوت التكه اللي هي اسمها ايجكشن كليك. طيب بعد كده الاورتيك انكومبتنس، احنا اتكلمنا عنه، ان هو عيان جايب بريفرال ساينز كتيره جدا. باجي احط السماعه بتاعتي عند ناحيه الرايت انتركوستال سبيس، الرايت سكند والثيرد انتركوستال سبيس، اللي هي منطقه الاي 2، بسمع صوت الاي اي. هو عباره عن ايه بقى الاي اي؟ عباره عن دايستوليك ميرمر، دايستوليك ميرمر، بس ايرلي دايستوليك ميرمر جاي من اول الاس 2 لحد حوالي نص الدايستول. طيب فدوت ايرلي دايستوليك ميرمر وصوته سوفت يعني. انا هتكلم اكتر عن الميرمرز دلوقتي. طيب الاس 2 قليل ليه؟ ده سؤال رهيب جدا، لان الاورتيك انكومبتنس مش عارف يقفل اصلا. يعني هو اورتيك انكومبتنس معناها ان الفالف مش عارف يقفل، فهو مش عارف يقفل، فطبيعي هسمع الاس 2 قليل، يعني طبيعي مش عارف يقفل. طيب عايز اتكلم اكتر بقى عن الاصوات التانية، الاديشنال ساوندز او الادفنتيشال ساوندز، وبلس ان انا اتكلم اكتر عن الميرمر. طيب بالنسبه للاورتيك ستينوز لازم تاخد بالك ان الصوت بتاعه هارش، يعني اختلاف البريشر جامد يا ولاد. لما بيكون في اختلاف كبير في البريشر ده بيخلي الصوت هارش. انما لو كان البريشر جريدينت ما بين منطقتين، لو كان البريشر جريدينت ده منخفض بسمع الصوت سوفت. هنا هنسمعه هارش لان البريشر جريدينت عالي جدا. هارش ايجكشن، سيستوليك ميرمر. طبعا يعني هو سيستوليك ميرمر وايجكشن لان هو بيحصل على مستوى الاورطه في مرحله الايجكشن. طيب بيراديت تو ذا نيك، بيروح لفوق ناحيه الراس، ما هو اصلا قريب من الراس، اللي ناحيه اسف قريب من الرقبه، فهيروح ناحيه الرقبه. طيب لما تيجي تحط ايديك على الايبكس مع الاورتيك ستينوز بيبقى هيفي سستيند ايبكس. يعني ايه هيفي سستيند ايبكس؟ يعني هو الفنتريكل بيبدا يكونتراكت بقوه والفتره طويله. ليه؟ علشان يتغلب على الريزيستنس اللي قدامه اللي هي بتاعه الاورتيك ستينوزس، لان هو مقفول، فعايز بيعمل كونتراكشن قوي جدا عشان يتغلب على الموضوع ده، فيبقى فيه هيفي سستيند ايبكس. انما بالنسبه للاي اي لا، الميرمر فيه سوفت لان البريشر جريدينت قريب من بعضه. ماشي. بعدين سوفت ايرلي دايستوليك ويز بريفرال بالسيشن. يعني سوفت عارفين، ايرلي دايستوليك لان هو بيكون في اول الدايستول. ماشي. بسمعه فين؟ بسمعه على الاي 2. طب هل يعني بيراديت؟ وغالبا الصوت دوت فيه ميزه مهمه جدا بتاع الاورتيك انكومبتنس، ان هو بيزيد لما بتخش لقدام، لما بتليننج فورورد، لما بتقدم جسمك لقدام، وخصوصا لو انت عملت اكسبيريشن وكتمت نفسك، يعني انت تقول له خرج النفس واكتمه وهو مايل لقدام، تسمع صوت الميرمر بتاع الاورتيك انكومبتنس قوي جدا، تسمعه بقوي جدا. طيب هل هسمع اصوات مختلفه تانية او اصوات اديشنال ساوند تاني؟ بص، انت على الاورتيك ستونز تسمع الاس 4. طيب وبالنسبه للاورتيك انكومبتنس برضو ممكن نسمع اس 4. طيب ليه هنا وليه هنا؟ بص، اولا لازم تعرف يعني ايه اس 4. اس 4 هو الصوت اللي احنا بنسمعه في نهايه الدايستول، ده بسبب لما يكون عند حضرتك فوليوم عالي، يعني عندك بلاد في الفنتريكلز كتير، فلما الصوت فبيحصل صوت لما الاتريوم بيعمل كونتراكشن. لما الاتريوم يعمل كونتراكشن في وقت نهايه الدايستول، هو طبيعي اصلا هو بيعمل كونتراكشن، يعني طبيعي الاتريوم بيعمل كونتراكشن عشان ينزل حوالي 30% من الدم اللي موجودين فيه علشان ينزلهم للفنتريكل. دي حاجه طبيعيه وبتحصل في نهايه الدايستول. هنا الدنيا مختلفة. ليه؟ لأنك أنت لو كان عندك الفوليوم بتاعك عالي جدا جوه الفنتريكل، الفوليوم بتاعك عالي جوه الفنتريكل،
فهنا لما الاتريال يحصل كونتراكشن معاه، لما يحصل اتريال كونتراكشن عشان ينزل ال 30% من الدم اللي كانوا موجودين فيه عشان ينزلهم على الفنتريكل، لو لقى فيه كميه دم كبيره، صوت التصادم بتاع الدم بيعمل صوت اسمه اس 4. بيتسمع؟ لا ما بتعرفش تسمعه. بيحصل مع الاورتيك ستينوزس لان انا مش عارف اضخ الدم في الاورطه، وبيحصل في الاورتيك انكومبتنس لان انا الدم بيرجع لي تاني للفنتريكل فبسمعه. وان كان في الاغلب بسمعه مع الاي اس افضل طبعا مع الاي اي، لان الاي اي ممكن يحصل معاها اس 3 مش وقته خالص، بس تبقى عارف ان هو ممكن يحصل الاثنين معاها. طيب الاي اي لما تيجي تحط ايديك على الايبكس مش هيبقى هيفي سستيند زي الاي اس، امال هيبقى ايه؟ هيبقى هايبر دايناميك. هايبر دايناميك البلاد بريشر بيكون مختلف خالص ما بينهم، يعني يعني الضغط بيكون مختلف، يعني عالي جدا وواطي جدا، يعني السيستوليك عالي جدا والدايستول عالي جدا، فبتسمع تسمع بالسيشنز قويه عند الايبكس اللي احنا قلنا عليها بالبيتيشن، وهو بيكون الايبكس بتاعك هايبر دايناميك. طيب يعني بس كفايه كده النهارده يعني.